نصيل المسجل مو دخنه. تأمرني يا غاد، صدقه لله. شنو السالفة؟ لا تباوعين بالمراية. بعد وين اباوع؟ وين اباوع؟ باوع على الطريق. باوع حياتي مباوع، انا عندي اربع عيون، وحده على الطريق وحده هنا. شلون يا الله هسه نندعم. فدوى قلبك ايش قد حلو انت. انت ايش قد فريفره؟ شنو فريفره؟ دمشي عني دمشي الله يخليك، وصليني. اغاتي. عيوني. فدوى قلبك. سؤال. جواب. شو اسمك؟ أنا دريد. عاشت الاسامي. دريد انت خاطب؟ لا مخطوب. وحب خطيبتي. دريد شو تخلي عطر؟ خيسلين. وبالليل؟ جفيانكو. كانت عندك سيارة BM؟ اي عندي BM زعرة. بويا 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 شوف الحات الحات. عيني احترمي نفسك، يلا بويا على الطريق. هسه من يمك يا اخي. عيب شنو هالاسلوب هذا؟ يا عيني تقول الله. اوف يا رب ايش قد السئلين. عيني طلعي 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 باوع على الشارع تدعمينه. هسه من يمك يا اخي. عيب شنو هالاسلوب هذا؟ يا عيني تقول الله. عندك فيس؟ لا ما عندي. رقم تليفون عندك؟ خطيبتي ما تقبل. تصاد يا اخي، تصاد مو طبيعي. ها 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 سالمين. مو يمك الموضوع يا حبيبي، خما ضجت. ايش علي يعني؟ طلعي بابا طلعي. سؤال حبيبي، انت ما بك اي لازمه، ليش ما تنزل احسن لك؟ انزل انزل.